في الأهواز في عصر بني أمية كان هناك والا للحجاج عينه الحجاج. هذا الوالي كان اسمه داذويه، وداذويه كان مجوسيا لم يسلم، وولاه الحجاج الخراج، كان يجمع مال الخراج ويرسله إلى العراق، إلى واسط. وهذا داذويه كان يسرق من الخراج، فاكتشفه الحجاج مرة وضربه على يديه حتى تقفعت يديه ولقب بالمقفع. وكان لداذويه ولد يسمى روزبة، وروزبة هذا كما نعرف هو الذي أصبح فيما بعد عبد الله بن المقفع. روزبة ظل على دينه المجوسي المانوي، كان يتبع مذهب ماني. ومذهب ماني هذا رجل عاش في مرحلة قبل الإسلام، أعتقد في القرن الثالث بعد ولادة المسيح، لكنه كان في عصر سابور ذي الأكتاف. وسابور ذي الأكتاف الآن سندخل في تفاصيل كثيرة. سابور ذي الأكتاف هذا يسميه العرب شابور، لا هو يسميه الفرس شابور والعرب يسمونه سابور. كانت أكتافه عريضة، ويقولون أن هذا الرجل كان أول من توج وهو في بطن أمه. كان ورث ولي العهد، مات أبوه، وأبوه كان أفريدون. وتقول أيضا الأسطورة أن أفريدون هذا حكم 500 عام. طبعا الأساطير الفارسية كثيرة، ونحن لا نستطيع أن نأخذ منها شيئا، يعني لا نستطيع أن نؤمن بها ولا نستطيع أن نكذبها، هي مثل روايات بني إسرائيل. فسابور ذي الأكتاف هذا توج وهو في بطن أمه، وكانت أمه تحكم، ويقال أنه عندما كان يريد أن يصدر قرارا كان يضرب بطنها. لكن تعرفون في عصر بني أمية كان العز للعرب والصولة للعرب، ولم يكن هناك تقبل للتوجهات المختلفة. وكان والي العراق في عصر مروان بن محمد هو داود بن هبيرة. وداود بن هبيرة كان كاتبه عبد الله بن المقفع أو روزبة بن داذويه، كما كان عبد الحميد الكاتب كاتبا لمروان بن محمد، وكانوا أصدقاء. عبد الحميد الكاتب هو من أشهر كتاب العصر الأموي. وعبد الله بن المقفع كان عالما فارسيا، كان يعرف علوم الفرس كلها وعلوم الهند وعلوم الصين، وكان قرأ كتبهم، فاتخذه كاتبا له. وكان ذكيا جدا، لأن لم يكن مجرد كاتب يكتب، وإنما كان يصيغ له الخطط ويكتب له الكتب. ونحن سنرى هذا لاحقا عندما يصبح كاتبا لبني العباس. داود بن هبيرة طبعا عندما انتصر العباسيون على الأمويين لاحقوا داود بن هبيرة حتى هرب هو وأهله، ثم استسلم مع 80 من أهله بعدما أعطاهم أبو جعفر المنصور الأمان. وعندما استسلموا قتلهم جميعا. قتل داود بن هبيرة مع كتابه أيضا، وكان من كتابه عبد الله بن المقفع، لكن عبد الله بن المقفع نجا وصار نديما لخليفة يزيد بن هبيرة، وصار يعمل مع أولاد علي بن عبد الله بن عباس، هو جد الأمويين جد العباسيين. كان أولاده سليمان وعيسى وإبراهيم، وكانوا في البصرة. وكان أولاد إخوتهم أبو جعفر المنصور وأبو العباس السفاح الذين أصبحوا خلفاء، بينما قادة الدعوة هم أولاد علي بن عبد الله بن عباس، هؤلاء الثلاثة. ولكن طبعا لاحقهم المنصور جميعا وقتلهم. وكان ممن لاحقه هو عبد الله ابن علي بن عبد الله بن عباس، هو عيسى. وعندما لاحق عبد الله بن علي وكان في البصرة وكان يعمل كاتبا له عبد الله بن المقفع، راسله أبو جعفر المنصور أن يستسلم وسيعطيه الأمان، وكان كاتبه ابن المقفع. فهو ابن المقفع الذي كتب شروط عبد الله بن علي بن عبد الله بن عباس. عبد الله الإمام
هو الذي كتب الشروط بينه وبين أبي جعفر المنصور، ووضع شروطا صعبة جدا. يقول: يستسلم عبد الله بن علي لابن أخيه أبي جعفر المنصور خليفة المسلمين، ولكن إذا غدر المنصور بعمه كما غدر من قبل بداود بن هبيرة، فإن جميع زوجات المنصور تكون طوالق، فإن جميع نسائه طوالق، وجميع عبيده أحرار، وجميع المسلمين الذين بايعوه في حل من بيعته. طبعا نقم أبو جعفر المنصور على ابن المقفع بعد هذا العهد، وهذا من الأسباب التي عجلت بحذف عبد الله بن المقفع لاحقا. عبد الله بن المقفع أسلم على يد عيسى بن علي عم المنصور، وعندما جاء يسلم، عندما أعلن أنني غدا سأسلم، دعاه الأعمام الثلاثة أعمام الخليفة، دعوه إلى عشاء، ولكن هو كان سيسلم في الصباح، فجلس على العشاء، وقبل أن يبدأ بأكل اللحم بدأ يزمزم على عادة الهندوس. فقالوا له: أنت تدعي أنك تريد أن تسلم غدا وأنت ما زلت تزمزم على عادة المجوس. قال: إني خشيت أن أبيت على غير دين. يعني هو أنا لسه ما أسلمت، ولكن أنا يعني ما زلت الآن على دين المجوسية، ولا أريد أن أبيت على غير دين. ولا أدري هل هذه حقيقة، أن الإنسان دائما ينزع إلى أن يكون له دين، والذي يقول لك أنا ملحد لا أؤمن بشيء، هذه كذبة كبيرة. ابن المقفع كان شابا صغيرا حين فعل ذلك كله، كان عمره 20 سنة، لم يكن ذلك العجوز الهرم، كان شابا يافعا يطمح أن يكون له مجال ومنصب وسلطان، فوجد أن الدولة عربية مسلمة وأنا فيها مجوسي جاء من خوزستان من الأهواز يعني، ولن يكون لي فيها مجال ما لم يعني أساير التيار، فأسلم. هكذا يدعي كثير من المؤرخين، وعلى رأس هذه المؤرخين الخطيب البغدادي، ومنهم ابن خلكان صاحب وفيات الأعيان، حتى أن ابن خلكان وهو كردي كما نعرف من أربيل في القرن السادس الهجري، وعاش ابن خلكان، لم يفرد بابا لعبد الله بن المقفع، بل ذكره تحت باب الحلاج، والحلاج من القرن الرابع، وقال وصفه، ذكر عددا من الزنادقة الذين يراهم زنادقة، وذكر منهم عبد الله بن المقفع. هم يرونه أنه أسلم لحاجة له، لأنه هكذا كان الجو، وكانوا يقولون أنه لم يكن يؤدي الفرائض، واتهموه بالزندقة مما قاله من الكلام والشعر. وحقيقة يعني حين تقرأ في كتب عبد الله بن المقفع وما ترجمه وما تركه من الآثار، لا تجد فيها آثارا من الزندقة. أنا لا أدري يعني هم ماذا كانوا يسوقون، يعني حتى ما كتبه قبل إسلامه لم يكن يتجرأ فيه على أن يطعن في كان يكتب في أشياء عامة. يعني هو نحن كما نعرف أنه ترجم كليلة ودمنة، وكتب الأدب الصغير والأدب الكبير، وسنأتي على ذكر هذا. لكن يعني ربما يستطيعون أن يدينوه مثلا إذا لم يكن يصلي مثلا، أو كان يجهر بذلك في حياته، بينما في كتبه لا تلمس أثرا لذلك. كما قلنا هو كان شابا، وكان يعايش السلاطين، وكان طامحا، طموحه كبير، وطموحه يتماشى مع مواهبه ومع ترجماته ومع علمه وآثاره التي تركها. هو يعني استطاع أن يقارع كبار عصره. من الذي كان في عصره؟ تعالوا لنعد من كان يعيش في عصر ابن المقفع في البصرة. البصرة هي كانت مركز العلوم الإسلامية في هذا العصر، يعني كانت دمشق هي عاصمة الخلافة، لكن البصرة في ذلك الوقت لم تكن تنافسها مدينة من مدن المسلمين في العلم والفهم سوى الكوفة، اللهم الكوفة، والكوفة لم تصل إلى مرتبة البصرة. البصرة كان يعيش فيها الأصمعي في ذلك الوقت، كان يعيش فيها الخليل بن أحمد الفراهيدي، كان يعيش فيها القراء عيسى بن عمر الثقفي، أبو عمرو بن العلاء البصري، كان فيها بشار بن برد، هذا قبل بناء بغداد. بشار بن برد أساطين العلم والقراءات والفهم والنحو، كان سيبويه،
كلهم كانوا يعيشون في البصرة في هذا الوقت. كان الكسائي، كان خلف الأحمر، كان غيرهم، يعني وكان يعيش هذا الشاب الصغير بينهم، واستطاع إلى اليوم. نحن الآن إذا ذكرنا القصة، فن القصة العربية، لا نستطيع أن نتجاهل ابن المقفع ولا أن نمر عليه، لأنه أول من كتب القصة الفانتازية أو القصة يعني إيش غير الحقيقية، القائمة على قصة خيالية. يعني يقولون أن الذي كتب كليلة ودمنة هو فيلسوف هندي كان اسمه بيدبة، وكتبه لملك هندي أيضا اسمه دبشليم. هذا الملك الذي حكم الهند بعد الإسكندر المقدوني. ولكن هذه كلها أقاويل. نحن الذي نعرفه أن الأصل العالمي حاليا، أول أصل موجود لكليلة ودمنة هو ما كتبه ابن المقفع. النص العربي هو النص الأصلي، وعن النص العربي ترجم كليلة ودمنة إلى كل اللغات. 55 وتوفي في عام 150 عن عمر 95 سنة، فالجاحظ تأخر قليلا. لكن هؤلاء الذين عاصروا قيام أبو نواس مثلا، أبو نواس تقريبا هو من البيئة المماثلة لابن المقفع. أبو نواس أيضا هو من الأهواز، وجاء مع أبيه من الأهواز إلى البصرة وعاش في نفس هذه الفترة. لكن هؤلاء عمروا قليلا. ابن المقفع لم يعش أكثر من 36 عاما. ونحن ذكرنا أن هناك كثيرا من الشباب تجد أن كلهم عندهم نفس الطينة، خاصة الفرس. ربما حسوا أنهم لن يعيشوا كثيرا، فتراهم اجتهدوا كثيرا حتى تركوا لهم اسما كبيرا جدا في تاريخنا العربي. سيبويه عاش 32 عاما. ونحن الآن إذا ذكرنا علم النحو لا نذكر إلا هو سيبويه، هو أساس النحو. بديع الزمان الهمذاني اخترع فن المقامة، أيضا كان فارسيا. كم عاش؟ 36 عاما. هذا الرقم غريب يعني. حتى أبو فراس الحمداني مثلا هو من أغزر الشعراء العرب، طبعا ليس أغزر من ابن الرومي وليس أقوى من المتنبي ومن معاصره، لكنه غزير. ديوان أبو فراس ديوان سميك، وأبو فراس أيضا عاش 36 عاما. وتجد عندهم هذه الغزارة وهذا التنوع والتوزع، وتجدهم كلهم طامحين أكثر من اللازم، وعندهم طموح، والذي يقتلهم طموحهم. يعني دعك من سيبويه هذا الشيء. هل صحيح أنه كان شتاما وقتله لسانه وتطاوله على الناس؟ يا شيخ ما الذي قتله؟ إذا أنا أقول هذه الفكرة أنه كان لا يحترم أحدا، يعني وصل إلى درجة وكان معتزا بعلمه، معتزا بفهمه وبترجمته وباحترام الناس له، بعد أن أصبح كاتبا للخلفاء. فابن المقفع كان حكيما فيما يكتبه، لكن لم يكن حكيما في حياته. في حياته كان مراهقا، وكان غيورا، وكان حقودا، وكان طويل اللسان، بذيء اللسان، حتى أنه كان يساهر سفيان ابن معاوية ابن يزيد ابن المهلب ابن أبي صفرة، جده مهلب بن أبي صفرة فارس العرب. وكانت أمه تسمى أم سفيان، أيضا جدها المهلب بن أبي صفرة كانت اسمها سلمى بنت المغيرة بن المهلب بن أبي صفرة. فهذا كان ابن المقفع كان يساهر سفيان، وكان من عمره، وكان يسخر منه سخرية مريرة. حتى إذا دخل عليه، كان سفيان هذا أنفه كبير، كان إذا دخل على سفيان يقول له السلام عليك أنت وأنفك. منها كان يقول له ماذا تقول في رجل مات وخلف زوجا وزوجة، يقصده هو، يعني أن زوجته هي التي تحكمه، وزوجته إذا ماتت ستكون تركت زوجا وزوجة. ابن المقفع كان رفقاؤه أبو سفيان. أبو نواس كان من أصحاب ابن المقفع، من جلسائه، بل كان ابن المقفع هو كان يعني ينسب إلى فساق الكوفة الخمسة، وفساق الكوفة الخمسة جلساء أبو نواس هم يحيى ابن زياد، ووالبة بن الحباب، وحماد عجرد، ومطيع بن إياس. هؤلاء الذين بدأوا شعر المذكر في الشعر العربي كانوا بذيء اللسان، وكانوا شعراء الخمرة. وطبعا لم يكونوا بمستوى أبي نواس. أبو نواس كان واحدا منهم، ولكن هو نبغ عليهم، كان صغيرا
وهم كانوا رجالا، وهم علموه فأخذ منهم جميعا وطور مدرسته هو وحده في هذا الفن حتى صار علما فيه. سفيان بن المهلب، سفيان بن معاوية بن يزيد بن المهلب بن أبي صفرة كان يحب ابن المقفع. دخل عليه مرة وهجاه سفيان، هجا ابن المقفع، فقال له ابن المقفع: يا ابن المغتلمة، يا ابن المغتلمة. المغتلمة هذه شتيمة كبيرة جدا. المغتلمة هي المرأة التي لا تكتفي بزوجها ولا بالرجال كلهم فترمي نفسها على غرمانها، يعني هذه شتيمة كبيرة جدا. المرأة التي يعني رخيصة إلى هذا الحد. يا ابن المغتلمة. وأمه من؟ أمه هي كما قلنا هي سلمى بنت المغيرة بن المهلب بن أبي صفرة، واحدة من سادات العرب، جدها فارس من فرسان العرب. كيف يشتمها هذه الشتيمة؟ وهدده سفيان، ثم اعتذر منه بعد ذلك وقبل يديه، لكن سفيان لم ينسى له هذا الأمر. طبعا هذا الرجل كان واليا لأبي جعفر المنصور على العراق، وكما قلنا أن أبا جعفر لم ينزل عبد الله بن المقفع هذا الشرط الذي كتبه يوم وقع الصلح بينه وبين عمه عبد الله بن علي، أنه إذا غدرت بعمي أنا أبو جعفر المنصور أقسم بالله العظيم أنني إذا غدرت بعمي عبد الله بن علي فإن جميع نسائي طوالق، وإن جميع عبيدي أحرارا، وكل من بايعني من المسلمين فهو في حل من بيعتي. يعني أبو جعفر المنصور لم ينسى له هذا، وأوعز إلى سفيان أن يقتله، وسفيان كان يستفزه، وكان عبد الله بن المقفع يتطاول على سفيان ويجترئ عليه، ونبهوه مرارا ولكن لم يرتدع. فجاءه بعد أن شتمه هذه الشتيمة قصة 36، والله لا أدري ما قصة 36، بس أنا جمعتهم هكذا يعني ممن جاء في خيالي يعني ومن جاء في ذاكرتي فذكرته. ناداه وجمع حراسه وأسجر تنورا وجعل يقطع أعضاء ابن المقفع ويرميها في التنور واحدة واحدة، وابن المقفع ينظر حتى هلك ألما وحزنا وكمدا. وطبعا قتله بسبب الزندقة، ادعى أنه زنديق وأنه ينشر دين الزردشتية في كتبه. وكما قلنا أن أنت اقرأ في الأدب الكبير والأدب الصغير والكليل والدمنة والدرة اليتيمة، لا تجد أثرا للزندقة التي يدعونها. مع أن الفرس كانوا يكثرون من شتائم العرب يعني، ولكن ابن المقفع لم ينحدر إلى هذا الحد. يعني كان هناك أحد معاصري ابن المقفع يقول: أنا ابن الأكارم من آل جم وطالب إرث ملوك العجم، فقل لبني هاشم كلهم هلموا إلى الخلع قبل الندم، وعودوا إلى أرضكم بالحجاز وأكل الضباب ورعي الغنم. التهمة الجاهزة: أكلت الضب، شاربي بول البعير، رعاة الغنم، كيف يحكموننا؟ كان هناك يعني متلازمان: الزندقة والفجور. الفجور كان مباحا، لا أحد يؤخذ بفجوره، بسكره، بخمره، بالجواري، بالنساء، عادي. لكن الزندقة لا، الزندقة يعني لا يسمح بها. أي واحد يتهم بالزندقة يقتل، وإذا أرادوا أن يقتلوا إنسانا يتهمونه بالزندقة وليس بالفجور. ولكن كان هناك بعض الزنادقة، يعني الجعد بن درهم هو كان من الذين عاشوا في هذه الفترة، وفعلا كان زنديقا وأفسد، هو الذي أتى بالقدرية والجهمية والمعطلة. وابن المقفع يقولون أنه فعلا لم يكن يلتزم بالفرائض ولم يكن يصلي، وإنما أسلم لينال حظوة بين المسلمين. على أي حال، ابن المقفع أشهر ما تركه هو كليلة ودمنة، وإن لم تكن من بنات أفكاره، لكن هي ترجمها لما فيها من، وانتشرت لما فيها من نقد سياسي مبطن على ألسنة الطير والحيوانات، وكتبت على ألسنة الحيوانات لسبب واضح حتى لا تكون نقدا مباشرا، ولأن النقد هكذا يكون أسهل. ولكن مثلا جورج زيدان يقول كتبها على لسان الحيوانات لأن المجوسية كانوا يؤمنون بتناسخ الأرواح، وأعتقد أن هذا يعني شيئا بعيدا عن الحقيقة.
وهي معظمها كانت تعرف حواريات بين كليلة ودمنة الثعلب، أعتقد هم من بنات آوى. وكانت في قصص أخرى الحمامة المطوقة، البوم والغربان، والقرد والغيلم. لكن نال كليلة ودمنة في وقته يعني سمعة كبيرة، بعكس ابن المقفع. سنقارن بين هذا وذاك. في وقته يعني كليلة ودمنة بعدما نشره ابن المقفع بسنوات قليلة أو حتى في حياته يعني نظم شعرا. نظمه الفضل بنو بخت، هذا الوزير الفارسي الذي كان والدا للفضل بن سهل. هو سهل بنو بخت، وكان والدا للفضل بن سهل الذي أصبح فيما بعد وزيرا للمأمون. نظمه شعرا ويقول فيه: هذا كتاب أدب ومحنة، وهو الذي يدعى كليلة دمنة. يعني نظم ركيك حقيقة، لكن يعني فيه احتيالات وفيه رشد، وهو كتاب وضعته الهند. نظمه شعرا أكثر من 20 رجلا، مما يعني أن صار للكتاب سطوة، والعرب تعرفوا على فن جديد، فن القصة، فن اختراع القصص، لم يكونوا يعرفونه سابقا. لافونتين، قصص لافونتين، أساطير لافونتين، كلهم قلدوا، حاولوا تقليد ابن المقفع. وكتبت كتب كثيرة، لكن لم يستطيعوا أن يصلوا إلى ما وصل إليه كتاب كليلة ودمنة من الشهرة. وابن المقفع في زمانه والمؤرخون لم يعطوه ذلك القدر، حتى جاء العصر الحديث وانتشر فن القصة وفن المقالة وهكذا، حتى رجع النقاد يعني في المعاصرون رجعوا ينقبون في التاريخ العربي، فوجدوا ابن المقفع ترك كل هذا، وأعادوا إحياء ابن المقفع وجعلوا له هذه الهالة الكبيرة. ابن المقفع كتب للعرب الأدب الصغير. كان ابن المقفع يرى أن العرب قوم من الهمج، ليس عندهم نظام دولة، هم لا يعرفون الفصل بين الرجال والنساء كما كان الفرس كانوا يفصلون بين الرجال والنساء فصلا شديدا. العرب كانوا يعيشون في الخيمة، الأعراب يعيشون في الخيام، وحياتهم مختلطة، أسواقهم مختلطة، مزارعهم مختلطة، المرأة والرجل يزرعان معا، يرعيان معا، يخرجان معا. لم يكن فيه ذلك التشدد، يعني كل واحد يعرف حدوده من تلقاء نفسه. لم يكن هناك نظام اجتماعي ورسوم مفروضة على الناس. ابن المقفع جاءهم بهذه الرسوم، وكان ذكوريا، يعني كان يرى أن المرأة لا يجب أن يسمح لها أن تتنفس، وأن لا تملك إلا أمر نفسها فقط. هذه الأفكار الفارسية هو نقلها إلى العرب في كتاب الأدب الصغير، وصارت جزءا من ثقافة العرب، ليس إلى حد كبير. نحن لا نستطيع أن ننكر تأثير الفرس على العرب في هذه المرحلة، ولكن أيضا لا يمكن أن نرى أن الفرس أيضا غزوا العالم العربي بأفكارهم وعاداتهم. جان دي لافونتين، نعم لافونتين، بس أنا نسيت اسمه سبحان الله. فلا يمكن أن ندعي أن أن الفرس سيطروا على العرب سيطرة تامة. كان لهم تأثير، ولكن تأثير العرب على الفرس أكبر بكثير. وتجد أن كثيرا مما انتقد به الفرس العرب كان غيرة. الآن سنأتي. مثلا يقول في النساء ابن المقفع، مقاطع أخذتها لكم من كتاب الأدب الصغير: إياك ومشاورة النساء، فإن رأيهن إلى أفن، وعزمهن إلى وهن، واكفف عليهن أبصارهن بحجابك، أي لا تسمح لهن أن ينظرن إلى الخارج. واكفف عليهن أبصارهن بحجابك إياهن، فإن شدة الحجاب خير من الارتياب. النفس الظنانة والشكاكة هذه نفسية المشرق. ولا تملكن امرأة من أمرها، ولا تملكن امرأة من أمر ما جاوز نفسها، هي مسؤولة عن نفسها فقط، فإن ذلك أنعم لحالها وأرخى لبالها. والأدب الكبير كتبه عن السلطان، وعن نظام الأكاسرة، وعن نظام جيوش الأكاسرة، وعن رسومهم، وعن حفلاتهم، وعن
هو الذي أعاد إحياء عيد النيروز في بلاد العرب والمهرجان والثقافات الفارسية التي صارت فيما بعد شيئا من رسوم الدولة العباسية، خاصة في زمن البرامكة قبل سيطرة الترك. وكانت هذه الأعياد يحتفى بها، وهو الذي جاء بها ابن المقفع في كتاب الأدب الكبير، وكتب آداب التعامل مع السلطان، حيث صارت آداب التعامل مع الخليفة العباسي: ولا تكن صحبتك للسلطان إلا بعد رياضة منك لنفسك على طاعته في المكروه. هذا يضع لك نموذج الأكاسرة وموافقتهم فيما خالفك، وتقدير الأمور على أهوائهم دون هواك. ينظرون إلى العرب دائما على أنهم كانوا بلا نظام، ويضعون لهم هذه الأنظمة. وحين يصورون ملوك العرب، يعني مثلا كليلة ودمنة، ألف ليلة وليلة، هذا كتاب هندي، يعني الكاتب هندي كان يجيد العربية فكتبه بالعربية وأخذ من أشعار العرب، لكن الكتابة كلها بنظرة هندية. يعني لا هارون الرشيد يصورونه لك كأنهم يتكلمون عن كسرى تماما، الحواشي والجواري، وأنه كان لا يجيد إلا اللهو والطرب والسكر وإلى ما هنالك، كأنه يتحدث عن كسرى ويأتيك باسم هارون الرشيد خطأ. يعني كان يدعو الناس إلى البحث عن الحقيقة إلى حد ما. هذه حكمة ابن المقفع، أن معرفتك لكامل الحقيقة ستؤذي روحك. الحقيقة كاملة ليست مفيدة للإنسان. الإنسان خلقه الله محدود القدرات، محدود العقل، محدود النفس، فيجب أن يبقى في هذه المحدودية، وأن لا يصل إلى الحقيقة الكاملة، أن يتجاهل بعض الأشياء، أن ينكر بعض الأشياء، أن يغض الطرف كثيرا حتى يحافظ على هدوء روحه. هذه النظرة المشرقية، أهم شيء عندهم سلامة الروح وليس الحقيقة الكاملة. ابن المقفع في كثير من حكمه يركز على الجماليات المجردة، وهذه أيضا عند الشرق يركزون كثيرا على الجمال، وحتى أنهم حاولوا عبادة الجمال. المشرق هو سمرقند، وهو بخارى، وهو خوارزم، وهو أذربيجان، وهو أرجان، وهو الديلم، وهي غزنة، وهي كابل، وهي هيرات، وهي بلاد الشرق، بلاد الهند وبلاد السند، وبالإضافة إلى ما يقع الآن في إيران بلاد فارس. هذا هو الشرق. يعني المشرقيون يعبدون الجمال، عبدوا كل ما هو جميل، عبدوا القمر وعبدوا الشمس وعبدوا النار، كل ما وجدوه جميلا عبدوه. وابن المقفع أثر كثيرا في النثر الذي جاء بعده، وكل الناثرين الذين جاءوا بعد ابن المقفع تعلموا منه، رغم أنه كما قلنا كان عنده حسد، وكان عنده كثير من الغيرة، وكان عنده كثير من الطموح الزائد، والذي أدى إلى مقتله عاجلا. وهذا تجده عند الأدباء الأعاجم. يعني بديع الزمان الهمداني، أحمد بن الحسين الهمداني، كانت فيه نفس الصفات. وما ذهب إلى رجل، ذهب إلى أبي بكر الخوارزمي ليناقشه، لا نريد أن نستعجل، ربما نجلس ونتحدث عنه يوما. ذهب إلى أبي بكر الخوارزمي ليناقشه، فأخذ منه طلابه، وهو أملى على طلاب أبي بكر الخوارزمي 400، أملى عليهم مقاماته 400، لكل طالب منهم أملى عليه مقامة، وضاعت طبعا هذه المقامات، بقي منها 50. وذهب إلى الغزنوي محمود بن سبكتكين، تصارع مع الشيخ العجوز هذا الفردوسي، أبو القاسم الفردوسي، وطرده من سلطان من بلاط ابن سبكتكين الغزنوي، حتى ابن سبكتكين ضاق ذرعا ببديع الزمان، لأنه كان طامحا أكثر من اللازم، وكان فخورا بنفسه، وكان معجبا بنفسه، فطرده. وكان معاصرا للمتنبي، نفس صفات المتنبي، كلهم كانوا يطمعون للإمارة، يطمعون بأدبهم للإمارة. ومنهم من كان أميرا فعلا وكان وزيرا، مثل الصاحب ابن عباد. الصاحب ابن عباد كان وزيرا، كان صديقا لابن العميد كما نعرف. ابن العميد كان حكيما، أما الصاحب ابن عباد، انظروا مثلا الكشف عن مساوئ المتنبي للصاحب ابن عباد. كان معاصرا للمتنبي، وكان ينتقده بحدة، ينتقد رجلا عربيا أجمع العرب على أنه من أبلغ شعراء زمانه، مالئ الدنيا وشاغل الناس، ينتقده في أشياء
ولو قرأت للصاحب هو يأتي بأشياء أحيانا لها أشياء منطقية، ولكن معظم ما قاله في المتنبي كان غيرة، وهكذا فعل أدباء الأعاجم. لكن أدب الأعاجم أدب قديم، أدب الفرس كان أدبا واسعا، وكانوا يعني وإلى الآن أدبهم أعمق، ونظرتهم في الأمور أعمق، وخيالهم مجنح بشكل كبير وأوسع بكثير من خيال العرب، وهم لا يعتمدون كثيرا على الرواية، هم يستطيعون أن ينسجوا الأحداث ويضموها إلى بعضها، وفعلا الحبكات لا يجاريهم فيها أحد. لا تحدثني عن الروايات العربية، قرأت كثيرا من الروايات العربية، لا يمكن أن تجد فيها حبكة مثل أي حبكة أبسط رواية فارسية أو هندية. شوف الأفلام الهندية وشوف الأفلام العربية. الهنود رغم أنهم يبالغون في أفلامهم لكن عندهم حبكة، يستطيعون التأثير، يلعبون على المشاعر، وهكذا في كل أدبهم. وهم عرفوا القصة قبل العرب بكثير. العرب عرفوا القصة عنهم، عرفوا القصة عن ابن المقفع، وعرفوا المقامات عن بديع الزمان وأبو القاسم الحريري، وكلهم كانوا من من المشرقين، من الفرس والأعاجم. انظر إلى الأمم الأخرى، علم الجرح والتعديل الذي عمل فيه علماء الجرح والتعديل، علماء الرجال، حفظ لنا سيرة أكثر من 500,000 إنسان، وهذا ليس موجودا لدى أي أمة من الأمم. حفظ لنا سيرتهم على الحقيقة، أو أقرب ما يكون إلى الحقيقة، ليس فيه كثير من المبالغة، ليس فيه كثير من التهويل. حفظ لنا سيرتهم كأناس عاديين يعيشون ويأكلون ويشربون، بعكس الأساطير التي حفظتها كتب الإغريق وكتب الأوروبية، وهم لا يعرفون عن رجالهم شيئا، يعرفون ما ذكرته الإلياذة والأوديسا، وحتى أنبياءهم لا يعرفون عنهم شيئا. والله سبحانه وتعالى قص علينا قصص بعض الأنبياء في القرآن 25، وقال ورسلا لم نقصصهم عليك، ولا نحكم عليه إلا بأنه كان أديبا من النوع الراقي رغم صغر سنه، رغم قصر عمره، وترك لنا إرثا عظيما يهيب بنا أن نقرأه على الأقل ونطلع عليه ونعرف أصول الثقافة. وهو ثقافة عربية، سواء كان ابن المقفع صينيا أو هنديا كتب باللغة العربية وترك هذا الإرث لنا نحن العرب. ولذلك أي شيء يكتب بلغة قوم فيكون من إرث أولئك القوم. يعني نحن نرى أن مقامات الهمداني من إرثنا نحن العرب، رغم أنه كتبها رجل فارسي لم يطأ بلاد العرب يوما، ولا يعرف عن العرب إلا بالاسم. نحن نرى أن ما كتبه ابن المقفع هو إرثنا نحن. ولذلك كل ما نكتبه الآن من رسائل ماجستير ودكتوراه وهكذا باللغة الإنجليزية، هذا إرث الإنجليز، هذا ليس لنا. ما نكتبه بلغتنا هو إرثنا. ولذلك يقال تعلم لغة القوم ولا تتعلم بلغتهم. تعلم لغتهم، ولكن إذا أردت أن تتعلم علوما أخرى تعلمها بلغتك أنت وليس بلغة غيرك. أدعو الله سبحانه وتعالى أن لا تدعوا علي في إملالكم وبأنني أطلت عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.